حبي الخليفة مولانا ومولاك، إن سار في الجيش محفوفا بأملاك. فأنشدت أمم الإسلام قائلة: يا أخت مكة إنا من رعاياك. الحمد لله بالإسلام شرفنا، وما عرفنا الهدى حتى عرفناك. فللرسول وأهليه وأمته فضل الهداية مقرونا بنعماك. ومرجع الدين والدنيا إلى عرب في بيتهم أشرقت أنوار أفلاك. فالأفضلية في الدارين فزت بها، طوباك يا بنت إسماعيل طوباك. منك الجمال تحلى بالجميل لنا، وإن حسنك مشبوعا بحسناك. ما نسل جدك من عرب ومن عجم إلا خلاصة ورد طيب زاكي. فهو القوي على ضعف وأنت به قوية، فأسود الغار تخشاك. أنت التي طلعت عذراء زاهرة، زهراء سافرة ما بين إحلاك. صانت بمرهفها آيات مصحفها حتى أذلت ذوي كفر وإشراك. أنت العظيمة فوق الرمل نائمة، أنت الكريمة في أيام بؤساك. أنت الرحيمة والأسياف مرهفة، أنت العزيزة والأبطال إسراك. من مثل جدك أو من مثل قومك؟ من شروى نبيك يا ليلى وشرواك؟ ألم تقل كل أرض قد حللت بها أهلا وسهلا فبشرى الله بشراك. السند والهند ثم الصين قد شهدت رايات قومك فافترت لمرآك. حيي هنالك أرواحا تحن إلى روح النبوءة حيث الروح حياك. فمهبط الوحي والتنزيل في بلد جبريل فيه بآل الله ناجاك. عند الصلاة وعند الموت أعيننا ترنو إليه وقد لاحت ثناياك. في حج كعبته أو نحو قبلته رضي الذي بجميع الناس أوصاك. المسلمون إلى البطحاء مرجعهم، وليس يجمعهم إلا محياك. فجمعيهم وإلا جمعي عربا تفرقوا بعدما ناخت مطاياك. لهم ممالك شتى لا ملوك لها، والروم قد أضعفوا فيهم مزاياك. تلك الممالك بالإسلام قد زهرت، وكل خير نأى عنها بمن آك. تمسكي بعرى الإسلام واثقة، وأن دينك موصول بدنياك، وأنه عربي أنت مصدره، به العلي أمور الخلق واللاتي. أثبت دين الهدى والحق غالبة، فما أعزك في الدنيا وأعلاك. ظللت عرباء صانتها بداوتها، فأحسن الله عقبانا وعقباك. لا أعجمي سطى يوما عليك ولا دخيلة، فالله من تقواك أعطاك. يا بنت يعرب في عينيك لائحة، أسياف من فتحوا الدنيا لعلياك. سل العروش وقد فلوا الجيوش بها، أكرم بما صنعت للخير جدواك. بنت ممالك أو سنت شرائع أو أبقت صنائع فاقت كل إدراك. لك الفضيلة والفضل العميم على كل الشعوب، فتقوى الله تقواك. أعطيتهم من كتاب آله عجم دينا وشرعا ولثنا عطرت فاك. فلا شرائع إلا عنك مأخذها، وفي اللغات كثير من عطاياك. والله لن ننسى عهدا أنت بهجته، ولا سلوناك حينا أو نسيناك. لكن للدهر أطوارا تقلبنا، وكل قلب شريف ضل مأواك. كما أرقنا على العرش الرفيع دما، وكم ذرفنا دموعا مذ فقدناك. عودي إلينا لتحيينا فقد فعلت، كالماء والنار بالأرواح عيناك. هلا بعثت على البلوى بنافحة، فالأرض طيبة من نبج رياك. سمعا وطوعا وإجلالا وتكرمة، هذه المنازل نهواها وتهواك. ما العيش بعدك فيها طيب، ولنا عهد قديم عليه قد عهدناك. لأن تعودي تعيدي ما نهيم به، إياك نعشق بعد الله إياك. فعاهدينا نعاهد ربنا أبدا، أن نستميت لزلفاه وزلفاك. حتى نصبر في جل وفي جزع، وكيف نحمل بلوانا وبلواك. فالأرض كادت بزلزال تزحزحنا عن ظهرها، يوم جيش الروم وافاك. يا حسرتاه
ويا ويلاه من زمن أبرى الثعالب فانتاشت بقاياك. الروح أحمد ترضي قلب أمته لكي تؤجج نارا منه جدواك. هبي هبي إلى سيفه في كل نائبة، فطالما باشتداد الخطب نجاك. هبي إلى سيفه في كل نائبة، فطالما باشتداد الخطب نجاك. في الشرق والغرب أبناء يلذ لهم أن يسفكوا دمهم صونا لمفداك. ذراع أرضك ميل في نواظرهم مذ شرفتها بحق الفتح رجلاك. من الفرنج أرى الإسلام في خطر، من الشيعة أرى الإسلام في خطر، من الأمريكان أرى الإسلام في خطر، من محمد بن سلمان أرى الإسلام في خطر، ولليهود انتهاك بعد إنهاك. فلا تنامي على ضيم ولا تقفي حيرة، فروح صلاح الدين ترعاك. ضمت دمشق عظاما منه طاهرة، وقد تبارك مثواه ومثواك. فكيف يدخلها المحتل مغتصبا، ولا يخاف الذي للروم فداك. ما لليهود وللإفرنج قد وثبوا على فلسطين حيث القدس تلقاك. يا قدس مكة قد آستك باكية، يا قدس مكة قد واستك باكية. لما أتاها بنعي الدين منعاك، وافاك في ليلة الإسراء سيدنا محمد وكتاب الله سماك. وهل تستقر جماهير اليهود إذا دعوت يوما أبا حفص فلباك؟ وذو الوشاح له في الغلب صلصلة، وفي الرقاب صليل منه سلواك. إذا بدا ظله أو ظل ناقته، ولو برؤيا تهول الخصم رؤياك. إن السيوف على الأغماد حاقدة، لأنها لم تجرد في رزاياك. إن السيوف على الأغماد حاقدة، لأنها لم تجرد في رزاياك.